سلام سلام كميخم دحنا ديخم أنا إجزابيري مسجن دحني أو زبوت هذا مسئلة خونه نجارك نجاركم دليه زبوت هذا خريكم ياو كاب مخوني كسب كتما ماج أو تمتس نايمة أرشة عقبت يا مالت ما يوجرات البحال اللو باجارة البحال اللو ما يقول على البحالو بزحت عقبتات اللون من قدتات اللوا كاب مخوني كسب ماج أو تمتس مالتي أنا كم مخوني كسب ما جو كتمتسع عقامة جرشة ترخبا زعقبة زيايا بتعم خباد عقبتها سما خاخ نقركم سما تايتبهال عقب فردي أتبهال عقب فردي يا سما مالتي زعقبة زيارة وا نايمة جرشة زيادة توصيها كتما ما جو ترخبا مالتي بيجري ناي كل تسعات من قدي كم مخوني لما جو مالتي زين أفتح نايمة جرشة ساعات زا لما جو تأتي لا كتما ما جو تأتي لكن زي مالتي داوز بقى دحر زي ما جويو زعقبت زي اجد عقب فرت بحال دحري ما جوتات مالتي كل ساعات مولو بغرها مصيحه اوزي مسوصا خايا بقى ما جوتات لا خزن وديها نيها مالتي مس زد حيز حد ነገር ክል ስለልደሎ ኾየ ብዙሓት ፈተናታት ብዙሓት አንቀፍቀፋት በጽሖምና እዮም ህዝብ ከም ህዝቢ ክጸንት ብዙሕ ተሰሪሕሉ ብዙሕ ዓመታት ሕማቅ ነገር ኮይና ኢና ማለት እዩ بزوم صلات زياتهم مالتي حزي حزب تግራይ ኣብ ፋይናል ይርከብ ኣብ ዝዓቀ ፍርዲ ዘሎ ህዝብ ትግራይ خزي مالتي ዝዓቀበት እዚኣ ዛናይ መጨረሻ مالتي እዚኣ ተወፂዋ ህይወቱ ተስተኻኺሉሎ مالتي ስለዚህ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ህዝብ ትግራይ ዘለው ኣብ ዓቀ ፍርዲ ይብለኩም ዶ ኣብ ዝዓቀ ፍርዲ እንዮ እዚኣ ተወፂዋ በቃ ተወዲያ ጨዋታ ኩሉ ነገር ሰላም ይክኸውን مالتي ስለዚህ أبز عقبة زيا دخي من عند حر للدحر تمليسنا زاخة ما زيا ينريا أبز عقبة زيا دخي من عند حر تطويلنا يا أبرخ أنا خنقر مالتي كنتي أنا خنقر بزحنا قر كترفنا مالتي سلازي حزي زعقبة زيا سنوت صيادو ويس بو غيرنا تريفنا عدد بلعت نخون بتعمل قرومكم زي جرادشني البحال زي خزي أقاطامي تدور قزع توليعو مالتو لنورو ጫካ ግዛዕ ቢሉ እንበር ቅድመ ሕዚ ልነበረ ብጣዕሚ ጥቅጥቅ ዝበለ ጫካ እዩ እስቲል ግን ዋላ እንስሳታት ንየው ብዙሕ ነገራት ንየው ማለት እዩ ብጣዕሚ እዞም እንስሳ ዘገዳም ልበሃል ኣለዎ እዩ ዓቀበት እዚኣ ፈጢንካ ተለይ ወፂኻያ እኳ ሽኳይዶ ትቐርስ ፈጢንካ ተለይ ወፂኻያ ተምሽኻ በዞም ኣብዚ ልነበሩ ናይ ዱር እንስሳታት ትብላዕ ካሊእ ነገር ትኸውን ማለት እዩ ከበድቲ ናይ እንስሳ ዘገዳም ዘለዎ ከባቢ ማለት እዩ ስለዚ ዓቀበት እዚኣ ብሓቦ ብትብዓት ወፂኻስ تولي الكاب بقطرو لو كتما تعتني كمالتي لما جو تعتني كمالتي سلازي نحنا زعقبت زي اندحر لي وصانا يا زاخزبت يحتنا يا زاخزل لنا يا خونتات تسطاطيمنا اندحر لي وصانا يا بقطرو كي مشي تولي لنا اندحر لي وصانا يا كنبل عينا كذب بقليلو نغرا سيلكم بقليلو تروي ساعاتنيو اذا مصاصا ناي صلا مصاصا زي مطفينا كتفنا يلمصوا ابسوليت لي دحر حزي سقعات يبلي يلوك عرف نحنا خمس سقعات حاسيو هزو تقراي مهلاو نعو سقعاتيو بقى هزو تقراي مهلاوس حدا تقراوي مهلاو نزي بلصقنا زبها سرعات نزي بلصقنا زبها سراويت سقعاتيو سلازي إليمينيتينغ مغوار وي مدفع زو خم داينوسر كتفنا يلمصلو اذا لمنتاي لا يردولو تو اونيو مالت نايو حاشكر كوينو تمالي حاشكرنا نيرنا نحناو او كوينا نيرنا قلت من قد تعترينا يو حزبنا عدنا بيت سبنا ولدنا ندقنا اي طقمن الا مصينا مالتي لغزيو كجنجننا موكيرو غزاوت كنا موكيرو غزانا كومبليت مغار جميرو كالوت هيوتات كنر غيرنا فوليتو مالتي بقى ليزو خاخت خد من قد خاخت غير مالتي امون كنت طويل حاسبنا مالتي بيتسب لو خدك خلو بيتسب كله حزب خلو مالتي بعويو نازك تحسي زلكا نغزياو طقمي يتحسب نجزياوي طقمك يحسبك نهزب تجراي نمريتك نعادك حاسبك أرحق بالك حاسبك وسنة توصل يحواتك بدرون كودو تديف كالي نجر خون أو زغين كحواريتاتن خمك يروح لينا خا يفقد الكلو يحواتك حتى مريتك بدرون كتس حواريت خمتي أجر كاخته كميل بالحلنا أيو لخونة إنفورميشن وتصب بالخا لتوم كحيدهم لخدو أو للو بلعت كود نعاتهم كتوم كم يجي يروح لنا خي يفقد الكلام سلازن عاقا قدف نهزب تقراي قد ملختي نحنا
ኣብ ዓቕብ ፍርዲ በፂሕና ኣለና ኣብ ዓቐብ ፍርዲ በፂሕና ኣለና ዝዓቐበት እዚኣ ንወፃ ኢና ብቐትሩ ከይመሸ እንስሳ ዘገዳም ከይተበላዕና ብቐትሩ ገዛና ክንኣቱ ኢና ጥርንፍ ኢልና ብሓደ ዝዓቐበት ንውፀ እያ ብዓወት መሰስ ንበል እዚ ክበልዐና ከጥፈአና ልመፅሉ ሓይሊ ጠጠው ክብል ንፃዕር ኩልና ማለት እዩ ስለዚ ዝዓቐበት እዚኣ ምስ ወፃና እያ ትግራይ ዓባይ ዓዲ ክትኾን እያ ኩሉ ዝሓዘት ፍትሓዊት ትግራይ ትምስረት እያ ስለዚ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ዓቐብ ፍርዲ ከም ዝበፅሓኻ ተረዲእኻ እዛ ዓቐብ ፍርዲ እዚኣ ክንወፃ ንትዲኤፍ ንድግፍ ኣብ ጎኒ ትዲኤፍ ኮይንና ኣብ ጎኒ ትዲኤፍ ንኾንና ኣብ ጎኒ ትዲኤፍ ንኸውን ክምክት ዝኽእል ዓቕሚ ዘለዎ ምስ ትዲኤፍ ኮይኑ ፀላእቲ ከንበርክኽ ዝኽእል ዓቕሚ ዘለዎ ምስ ትዲኤፍ ተሰሊፉ እዩ ደጀን ኮይኑ ክሕግዝ ዝኹን ምስ ደጀኑ ከምታ ናይ ቅድሚ ሕዚ ሓቢርና ተሓባቢርና ዝዓቐበት እዚኣ ወፂና ናብ ዓድና ብሰላም ዓድና ትግራይ ቅንዕቲ ትግራይ ዓባይ ትግራይ ካብ ፀላእቲ ካብ ጨቆንቲ ነፃ ዝኾነት ትግራይ ንምምስራት ኩልና ሓቢርና ንስራሕ ልብል መልእኽቲ እዩ ትግራይ ኣብ ዓቐብ ፍርዲ በፂሓ ኣላ እዚ ዓቐብ ፍርዲ እዚ ከይመሸየ ቶሎ ኢልና ከይተበላዕና ክንወፆ ኢና ሰዓት 12 ሰዓት ክንወፆ ኢና ትግራይ ትስዕር እያ ብደቃ በቶም ዓለም ዘነጋገሩ ትዲኤፍ ደቃ ትግራይ ዳግማይ ትስዕር